السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى مع طبق حلو مش عارفين نسميه ايه ولا ايه، بس يلا معاكم هسميه طاجن ملفي سعدة. يلا نشوف مكوناتي ايه وبيتعمل ازاي. يلا نشوف هنحتاج ايه. هحتاج طبعا ديسكات من الملفيه الجاهزة، بول عشان هعمل فيها الكريمة بتاعتي، وشوكولاتة اي نوع شوكولاتة انتوا تحبوه. هنجيب البول نحط فيها مج معياري كبير من بودرة الكريمة اللباني. انا بحب استخدمها قوي مع الملفيه، بيبقى ليها تيست مختلف عن الكريم شانتيه. نص كوباية بقى من الكريم باتسير. وبعد كده نجيب الحليب، معيارنا في الحليب هيبقى بنفس مقدار البودر اللي حطيناه نحط حليب. حطينا كوباية ونص، هنحط كوباية ونص من الحليب. طبعا يا جماعة يا ريت يبقى جنبنا كده على جنب شوية من الكريمة البودر، علشان لو طلعت الكريمة خفيفة نزودها في أي وقت، ما يبقاش عندنا مشكلة. هنبقى نخلط بقى خلط كويس كده مستمر لحد ما تبدأ الكريمة تتقل مننا. وزي ما انتم شايفين انا احتجت حوالي معلقتين ونص من الباودر بتاع الكريمة. ضفتها وبدأت اقلب تاني علشان احصل على القوام اللي انا محتاجاه. القوام بتاعي اللي انا محتاجاه هنا ولا هو يبقى خفيف قوي ولا هو يبقى تقيل قوي. زي ما انتم شايفين طبعا الكريمة اتنطرت في الجناب، فهحتاج اني انزلها كده بسباتيولا على السريع، بحيث ان كل المكونات تختلط ببعضها. كده بدل في بودر عندي لسه ما اتضربش، محتاجة اني اضرب تاني بالمضرب الكهرباء. طبعا يا جماعة احنا لو ضربنا بالمضرب اليدوي يعني الكريمة مش هتديني نفس النتيجة ابدا بتاعة المضرب الكهرباء، فيستحسن يكون معانا مضرب كهرباء او هاند بلندر نضرب بيها. نلم بقى الكريمة بتاعتنا كده بسباتيولا ونقلبها تقلبتين كده في الاخر عشان نتأكد ان هي كلها سموث ومفيش اي حاجة من البودر بتاع الكريمة موجود في القعر بتاع البول او موجود على الحواف بتاعتي. هو ده يا جماعة القوام اللي انا محتاجاه. هنجيب بقى الطواجن بتاعتنا اي شكل احنا عايزينه، او ممكن نعملها في كبات، اي حاجة اي حاجة كونتينر انتوا عايزين تعملوا فيه اعملوا فيه، حتى بالسمك اللي انتوا عايزينه مفيش مشكلة. هنبدأ نحط بقى بالتبادل طبقات في كل طاجن. نحط طبقة من الكريمة الأول وبعدين نوزعها كويس قوي، بس نحط طبقة محترمة كده عشان نحس بطعم الكريمة. ونبدأ نجيب بقى الديسكات بتاعتنا ونبدأ نكسرها، أو لو هي اوريدي متكسرة مننا نحطها. التكسير بتاعنا أو الحجم بتاعنا ولا هو الصغير قوي ولا هو الحجم الكبير قوي. لو صغير هيبوش معايا مع الكريمة بعد ما يتحط في التلاجة، ولو كبير هيفضل ناشف جوه ومش هبقى مستمتعة بطعمه. يبقى اتفقنا هنعمل بالتبادل ما بين الطبقات بتاعتنا في الطواجن. وطبعا كتكلفة للطاجن في الآخر التكلفة بسيطة مقارنة طبعا بالحاجات اللي احنا بنجيبها من بره بنفس الطعم أو بنفس الشكل بتاعها. هنعمل زي ما اتفقنا بالتبادل. واحنا بنشتري يا جماعة الديسكات، حبيت بس اني انوه للموضوع ده، ان ننبه على البايع ان دي ديسكات للملفي، هعمل بيها تورته مش هعملها ام علي. لان هما بيبيعوا دلوقتي في الاماكن نوعين ديسكات لام علي بتبقى معموله بمكونات مختلفه عن الديسكات بتاعه التورتات، حتى طعمها مختلف والتيست بتاعها والسعر بتاعها مختلف. خلاص كده نحاول نكبس شويه في الملفي المتكسر لان هو طبعا بياخد فوليوم بياخد مساحه كده لفوق. واحط تاني طبقه من الكريمه، ازودها بقى عشان دي اخر طبقه عندي خلاص. ونظبطها من فوق الوش كده بسباتيولا، يعني ما تقفروش قوي في التظبيط لان كده كده هنحط عليها صوص تاني، صوص الشوكولاته. يلا نشوف هنعمله ازاي. كل اللي هحتاجه معايا يا جماعة ان هجيب بول كده لطيفة، واكون ضاربة نفس الكريمة اللباني بتاعتي دي بس مخليها خفيفة، او لو عندي الكريمة السايلة اللباني هستخدم حوالي كوباية منها. زي ما انتم شايفين كده انا عملتها بالبودر اللي كان عندي، ما كانش عندي كريمة سايلة، بس عملتها خليتها خفيفة نفس تقريبا الخفية بتاعت الكريمة السايلة. وهجيب بول بقى كبيرة. انا في الفترة ديت وديت الكريمة بتاعتي تتسخن. اجيب بول احط نفس مقدار الكريمه شوكولاته، الشوكولات شيبس شوكولاته مطبخ قطع صغيره. بجيب طبعا دارك او بجيبها تكون بالحليب اي حاجه.
والكريمة بتاعتي لا إما هسخنها في الميكروويف يا دوب هي 30 ثانية، أو هحطها على البوتاجاز أدفيها كده وأنزل بيها على قطع الشوكولاتة وأبدأ أقلب يا جماعة تقليب مستمر لحد ما أوصل إن ملاقيش أي قطع من الشوكولاتة موجودة في الكريمة. طبعا يا جماعة طريقة الكريم شانتيه أو الكريمة اللباني إن أنا أعملها وأخففها وأعمل بيها الشوكولاتة سهلة واقتصادية ومتوفرة بقى عند أي حد عنده المكونات بتاعة الحلواني. لو ما عنديش كريمة سايلة نبدأ بقى نسيبها تبرد شوية صغننين وننزل بيها فوق الطواجن بتاعتنا طبقة كده محترمة جميلة فوق الوش، نبدأ نوزعها توزيع كده جميل. وعلى فكرة الكمية اللي أنا عملتها دي مش هتتاخد للطاجنين بس، يعني كمية الصوص الشوكولاتة ده كمية كبيرة، الباقي هنعينه في علبة ونعينه في التلاجة نستخدمه في أي طواجن تانية أو مع آيس كريم أو مع أي حاجة. صوص مميز وطعمه جميل وسهل جدا وبسيط. هنوزع بقى على الطاجن التاني ونبقى كده عملنا خلاص الطبقة بتاعتنا بتاعت صوص الشوكولاتة. عندنا بقى مكون كمان، تابعوا معايا عشان تعرفوا ايه المميز في الطاجن دوت وبنعمله ازاي. نجيب بقى شوية من البندق ونحطهم في طاسة ونحط الطاسة على بوتاجاز نحمص البندق بتاعنا تحميصة حلوة كده، أو في الميكروويف براحتنا خالص أو في الفرن. بعد ما يتحمص أجيب حوالي معلقتين ل3 معالق مليانين من السكر أنزل بيهم على البندق، وآخد البندق والسكر على البوتاجاز نحولهم لكراميل جميل كده، ويتحمص البندق تاني ويبقى مقرمش قوي، وننزل بيه هو الكراميل على أي ورقة زبدة عندنا. نحاول نوزع كده بسرعة قبل ما ينشف عندنا الكراميل والبندق، ونسيبه بقى يبرد براحته خالص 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 لحد ما الاقي عندي الكراميل والبندق بقوا باردين خالص، وبدأ الكراميل عندي زي ما انتوا شايفين كده يتكسر. يبقى كده هو ده الوقت المناسب لاني اكسر البندق والكراميل. هنحط عليه ورقة زبدة تانية ونجيب اي حاجة تقيلة عندنا حديد. انا استخدمت يعني مكبس القهوة بتاعي بحيث اني اضغط عليه كده واكسر من فوق البندق والكراميل، افرفته قطع يعني ولا هي صغيرة قوي فرافيت ولا هي قطع كبيرة قوي، قطع متوسطة الحجم زي ما انتم شايفين اهوت كده. بقى جميل جدا جدا جدا، وبجد انتوا ممكن تاكلوه كده من غير ما تعملوه يعني على الوش فوق الطواجن. الطاجن طبعا هيسيبناها تجمد في التلاجة شوية. بدأنا بقى ننزل بالخليط بتاعي من الكراميل والبندق. ممكن استخدم لوز بدل البندق عادي جدا، اي نوع من انواع المكسرات مفضلة بالنسبة لكم. هنحط باقي الكمية على الطاجن التاني ونوزعها توزيع كويس كده كل كمية المكسرات اللي عندي. زي ما انتوا شايفين بجد الطواجن احلى من بعض وطعمها مميز جدا وبمكونات سهلة وسريعة وبسيطة جدا. اللي ما عملناش يا جماعة لايك وسبسكرايب يعمل لنا لايك وسبسكرايب لينا ويتابع القناة ويشير للناس علشان الكل يشوف الفيديوهات ويستفيد. وزي ما بنقول كل مرة استمتعوا.